ليش؟ ليش هيك عملتي؟ ولك ردي، ليش هيك عملتي؟ ليش أنا شو عملت؟ تجوزت بالسر. شو الفرق؟ شو الفرق؟ أنا ماني زانية، ورقتي مع فارس ومع أبي. ورقتك؟ هلا قصة قصة ورقة؟ أصبح شو دخلك فيني؟ اتركني بحالي، اتركني. ولك هلا بدي اتركك. شو بدك فيني؟ شو بدك فيني؟ ولك شلون شو بدي فيكي؟ أنا زيدان، زيدان اللي حبك قد ما حب الدنيا كلياتها. حبيتني؟ بعلامة شو؟ بعلامة شو؟ بعلامة اسألي أبو الخيل قديش حاكي له عنك. بدك يعني اسأل أبو الخيل؟ بدك يعني اسأل أبو الخيل؟ وناقص غير تقلي شوفي لك شي بصارة أو اضربي بالمندل. لك مجنون أنت، ولك زيدان مجنون، أنت واحد مجنون مجنون. ليش عم تبكي؟ هاد بدل ما تواسيني تعزيني بأهلي قاعد عم تحقق معي. لك أنا مرت أخوك، مرت أخوك فارس. مرت شو؟ مرت مين؟ وينه فارس؟ مين وينه فارس؟ شو بدي أقول لك؟ لك شو بدي أقول لك؟ قولي وين فارس؟ شو بيعرفني؟ انهفى، اختفى. انهفى، انطفى، راح، أنا ما دخلني. ما كلنا عم نروح وببلاش كمان. وين راح وين ضل؟ أنا ما فارقة معي، لك أنا ما عاد تفرق معي شيء. تنابروا كلكم بقلب بعض، حلوا عني. طيب ليش؟ شو هو اللي ليش؟ شو هو اللي ليش؟ ليش اتجوزتي فارس؟ لأنه حبيته وحبني، حبني، بتعرف شو يعني حبني؟ حبيتك، حبيتك لك فتحية، يشهد الله اني حبيتك، حبيتك من جوا قلبي، بس ما جرأت احكي وما بعرف احكي بهدول الشغلات، بس يشهد الله اني حبيتك من جوا قلبي. امتى تجوزتوا؟ شلون انا اخوه الكبير وما عندي علم؟ ولك ردي! امتى؟ لك ردي! لك انا ما دخلني، ما دخلني، ما دخلني، لك يرحموا ولا بعض، لك ارحموني. ردي! ردي! لك كيف تجوزتي وما عندي علم؟